وليدي رجع للدار، الله يهديك. ما نقدرش نرجع بوي، ما ديتش مليح في الاختبارات. ارجع للدار، امك مسكينه راهي معصبة راسها بالبصل. قول له يجي للدار مسكين، قول له 3 ايام ما رقدتش وليدي مسكين، من نهار الحد وهي تبكي مسكين. ما تخافش ربي، إيه يا ربي صبرها، الله غالب ماشي غرضي. وليدي احنا شادرنا لك حتى راك دنا كيما هكا؟ وعلاه بوي؟ متهالي ما ديتش مليح. يا معليش، بحار على النقاط، المهم انت تكون هنا معانا في الدار شايفينك قدامنا، بحار على النقاط. الله يحفظك بوي، اروح وليدي اروح، الله يحفظك اروح. صح صح، نيجي نيجي، صح. روح دارنا خير. السلام عليكم، ماني جيت بوي. بلعي ذاك الباب بالمفتاح، بلعي. طحت في الشبكة. كيف بحال درتو لي contre الخطة؟ السما ما تجيبش مليح في الاختبارات وزيد تهرب من الدار. ماتريكس راه عندي هنا في الدار انايا، اليوم تخلص ال double. شي هي راه فيك دي انت اختبارات و3 ايام برا على الدار. بوي اليوم من راسك يا، واليوم شهادة على روحك.